أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا الدرس السادس من شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي. قال أبو عيسى الترمذي: حدثنا أحمد بن عبدة حدثنا وهب بن زمعة عن عبد الله بن المبارك أنه ترك حديث الحسن بن عمارة والحسن بن دينار وإبراهيم بن محمد الأسلمي ومقاتل بن سليمان وعثمان البري وروح بن مسافر وأبي شيبة الواسطي وعمرو بن ثابت وأيوب بن خوط وأيوب بن سويد ونضر بن طريف وهو أبو جزء والحكم وحبيب. الحكم روى له حديثا في كتاب الرفاق ثم تركه وقال حبيب: لا أدري. قال أحمد بن عبدة: وسمعت عبدان عبد الله بن المبارك قرأ أحاديث بكر بن خنيس فكان أخيرا إذا أتى عليها أعرض عنها وكان لا يذكرها. قال أحمد بن عبدة: حدثنا أبو وهب قال سموا لعبد الله بن المبارك رجلا يتهم في الحديث، فقال: لئن أقطع الطريق أحب إلي من أحدث عنه. نعم. في هذا ذكر الإمام الترمذي رحمه الله تعالى قال: حدثنا أحمد بن عبدة وهو الآملي أبو جعفر من آمل جيحون، وممن أخذ عنه الإمام أبو داود والترمذي رحمهم الله تعالى. قال عن وهب: حدثنا وهب بن زمعة وهو التميمي أبو عبد الله المروزي، ذكره ابن حبان في الثقات. وممن أخذ عنه الإمام البخاري، روى له في كتاب القراءة خلف الإمام ولم يروي له في الصحيح. ثم ذكر ابن المبارك أنه ترك حديث الحسن بن عمارة فالحسن بن عمارة وغيره. فالحسن بن عمارة هو البجلي أبو محمد الكوفي الفقيه المشهور. قال أحمد بن حنبل ومسلم بن الحجاج متروك الحديث وضعفه الجمهور. وقال ابن حبان: وكان بليته التدليس. ومن مروياته ما يروي عن الحكم عن مجاهد عن ابن عباس قال: من السنة ألا يصلي الرجل بالتيمم إلا صلاة واحدة ثم يتيمم للصلاة الأخرى. وكذلك ممن تركهم ابن المبارك الحسن بن دينار بن واصل التميمي البصري أبو سعيد، وهو متروك الحديث، تركه أحمد والإمام يحيى وكذباه. ومن مروياته ما يروي الحسن بن دينار عن الأحنف عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. ما يروي الحسن بن دينار وهو أبي سعيد عن علي بن زيد عن الحسن عن الأحنف عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال داود: أسألك بحق داود عليه السلام: أسألك بحق آباء إبراهيم وإسحاق ويعقوب. فقال: أما إبراهيم فألقي في النار فصبر من أجلي وتلك بلية لم تنل. وأما إسحاق فبذل نفسه للذبح فصبر من أجلي وتلك بلية لم تنل. وأما يعقوب فغاب يوسف عنه وتلك بلية لم تنل. قال البزار: هذا الحديث لا نعلم يروى عن العباس عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا من حديث أبي سعيد عن علي بن زيد. وأبو سعيد هو الحسن بن دينار وهو ليس بالقوي في الحديث. نعم. وقد روى هذا الحديث حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن الحسن عن الأحنف بن قيس عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا، ولم يقل عن العباس. وكذلك ممن تركهم الإمام ابن المبارك إبراهيم بن محمد بن أبي يحيى الأسلمي، هو شيخ الإمام الشافعي رحمه الله تعالى، ويكثر عنه الإمام الشافعي، ولكن ضعفه الجمهور ووصفه أحمد والدارقطني وغيرهما بالتدليس. وإذا قال الإمام الشافعي حدثنا الثقة فهو يقصد به إبراهيم بن محمد بن أبي يحيى الأسلمي وغيره. ومن مروياته ما يرويه عن موسى ابن وردان عن أبي هريرة
عن أبي هريرة رضي الله عن أبي وردان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات مريضا مات شهيدا، ووقي فتاني القبر، وغدي وريح عليه برزق، وغدي عليه بريح يرزق من الجنة. قال البزار: وهذا الحديث لا نعلمه يروى بهذا اللفظ إلا عن أبي هريرة بهذا الإسناد. وأحسب أن إبراهيم بن محمد بن أبي عطاء وهو ابن أبي يحيى نسبه إلى جده، لأنه لا يعرف، لأن إبراهيم بن أبي يحيى ضعيف الحديث، قد ترك أهل العلم حديثه. وممن تركهم ابن المبارك مقاتل بن سليمان بن بشير الأزدي الخرساني أبو الحسن البلخي صاحب التفسير، توفي سنة 150 هجريا. قال عنه الدارقطني: يكذب. وقال العجلي: متروك الحديث. فقال ابن حجر: رمي بالتقسيم. من مروياته ما يروي عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أولاد المشركين خدم أهل الجنة. قال الطبراني: لم يروي عن قتادة إلا مقاتل. وكذلك ممن تركهم ابن المبارك رحمه الله تعالى عثمان البري وهو أبو سلمة بن مقسم الكندي العلامة المفتي فقيه البصرة، تركه ابن المبارك والقطان واتهم ببدعة. وقال ابن معين: ليس بشيء. ومن مروياته ما يروي عن سعيد المقبري عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشد الناس عذابا يوم القيامة عالم لم ينفع علمه. قال الطبراني: لم يروي عن المقبري إلا عثمان. وكذلك ممن تركهم ابن المبارك رحمه الله تعالى روح بن مسافر، قال عنه ابن حبان: كان يروي الموضوعات عن الأثبات لا تحل الرواية عنه. ومن مروياته ما يروي عن الأعمش عن عبد الله بن عبد الرحمن عن سعيد بن جبير عن ابن عباس عن ورقة الأنصاري قال: قلت يا محمد كيف يأتيك، يعني جبريل عليه السلام؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتيني من السماء جناحاه لؤلؤة وباطن قدميه أخضر. قال الطبراني: لم يروي هذا الحديث عن الأعمش إلا روح بن مسافر. وكذلك ممن تركهم ابن المبارك أبو شيبة الواسطي وهو إبراهيم بن عثمان وهو منكر الحديث. ومن مروياته ما يروي عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ على الجنازة بفاتحة الكتاب. وقال أبو عيسى: هذا الحديث ابن عباس حديث ليس إسناده بذلك القوي في إبراهيم بن عثمان وهو أبو شيبة الواسطي منكر الحديث. والصحيح عن ابن عباس من السنة القراءة على الجنازة بفاتحة الكتاب. ويوجد ممن سموا بأبي شيبة غيره، منهم أبو شيبة الواسطي عبد الرحمن بن إسحاق بن الحارث. قال يحيى: متروك الحديث. وقال أحمد: ليس بشيء، منكر الحديث. ومن مرويته ما يروي عن النعمان بن سعد عن علي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة لغرفا يرى ظهورها من بطونها، يرى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. فقال أعرابي: يا رسول الله لمن هي؟ قال: هي لمن طيب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وقام بالليل والناس نيام. نعم. وممن يسمى بأبي شيبة الواسطي يوسف بن إبراهيم التميمي أبو شيبة الجوهري. قال ابن حبان: يروي عن أنس ما ليس من حديثه. قال البخاري: صاحب عجائب. وقال أبو حاتم: ضعيف الحديث منكر الحديث، عنده عجائب. وقال الحاكم: أبو أحمد ليس بالقوي. نعم. ومن مروياته ما يرويه عن أنس بن مالك يقول: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي أهل بيتك أحب إليك؟ قال: الحسن والحسين، إلى آخره. وكذلك ممن تركهم ابن المبارك أبو ثابت عمرو بن ثابت بن هرفز وهو ابن أبي المقدام. قال مسلم: ضعيف الحديث. وقال أبو داود: قد روى إسماعيل بن أبي خالد وسفيان عن عمرو بن ثابت وهو المشؤوم. نعم. وكان متشيع. ومن مروياته ما يروي عن أبيه عن أبي فاختة عن علي قال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم
وأنا والحسن والحسين نيام في لحاف أو في شعار، فاستسقى الحسن فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى إناء لنا فصب في القدح، فجاء به فوثب إليه الحسين فقال بيده، فقالت فاطمة كأنه أحبهما إليك يا رسول الله، قال إنه استسقى قبله، وإني وإياك وهذين وهذا الراقد في مكان واحد يوم القيامة، إلى آخر الحديث. قال البزار وهذا الحديث لا نعلمه يروى عن علي إلا من هذا الوجه بهذا الإسناد. وكذلك من مرويات أبو ثابت عمرو ما يرويه عن عمران بن مسلم عن سويد بن غفلة عن بلال قال حدثني مولاي أبو بكر أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يتوضأن أحدكم من طعام أكله حل له أكله. نعم. قال البزار يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم لا نعلمه يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا اللفظ إلا من هذا الوجه بهذا الإسناد. وعمرو بن أبي مقدام هو عمرو بن ثابت حدث عنه أبو داود وجماعة من أهل العلم على أنه كان رجلا حدث عنه أبو داود وجماعة من أهل العلم على أنه كان رجلا يتشيع. نعم. وممن تركه ابن المبارك أيوب بن خوط البصري وهو أبو أمية الحبطي. قال ابن معين لا يكتب حديثه، ومن مروياته ما يرويه عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم وددت لو أن عندنا خبزة بيضاء من برة سمراء ملبقة بسمن نأكلها. قال فسمع بذلك رجلا من الأنصار فاتخذه فجاء به إليه فقال الرسول صلى الله عليه وسلم في أي شيء كان هذا السمن؟ قال في عكة ضب. قال فأبى أن يأكله. قال أبو حاتم الرازي هذا حديث باطل ولا يشبه أن يكون من حديث أيوب السختياني، ويشبه أن يكون من حديث أيوب بن خوط. قال ابن أبي حاتم قلت فأيوب بن خوط يروي عن نافع؟ قال أبو حاتم نعم وهو متروك الحديث. قال ابن أبي حاتم قلت فأيوب بن خوط يروي عن نافع؟ قال له أبو حاتم نعم وهو متروك الحديث. وكذلك ممن تركهم ابن المبارك أيوب بن سويد الرملي أبو سعيد الحميري الشيباني توفي في 193 هجريا. قال ابن معين ليس بشيء يسرق الأحاديث. ومن مرويات ما يرويه عن عتبة بن أبي حكيم عن أبي سفيان طلحة بن نافع قال حدثنا عبد الله بن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم وعد العباس ذوذا من إبل فبعثني إليه فبت عنده وكانت ليلة ميمونة بنت الحارث فنام النبي صلى الله عليه وسلم غير كثير فتوسدت الوسادة التي توسدها النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قام النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ فأسبغ الوضوء وأقل هراقة الماء ثم قام فافتتح الصلاة وقمت فتوضأت فقمت عن يساره فخلف بيده فأخذ بأذني فأقامني عن يميني وكانت ميمونة حائضا فقامت فتوضأت ثم قعدت خلفه تذكر الله سبحانه وتعالى. نعم. هذا الحديث بهذه الرواية من رواية أيوب بن سويد الرملي. نعم. لم يروي هذا الحديث عن عتبة بن أبي الحكم إلا أيوب بن سويد. وإن كان أصل هذا الحديث موجود في الصحيح إلا أن هذه الرواية ضعيفة لرواية أيوب بن سويد الرملي. قال وأما ما أشار إليه الترمذي بأن ابن المبارك ترك نضر بن طريف وهو أبو جزء الباهلي ويروي عن قتادة، وقيل أبو جزء الباهلي هو نصر بن طريف
قال وقيل هو نضر بن طريف الباهلي، وقيل نصر بن طريف، وهو ضعيف الحديث. ومن مروياته ما يروي نصر عن قتادة عن أبي حسان عن ناجية بن كعب عن عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خلق الله عز وجل يحيى بن زكريا في بطن أمه مؤمنا، وخلق فرعون في بطن أمه كافرا. وقيل وفي هذا الحديث نصر بن ويوجد كذلك، وهذا الحديث ضعيف لضعف الباهلي أبو جزء. ويوجد من سمي نصر، من سمي أبو جزء، وهو نصر بن القاسم، وهو مجهول كذلك، وحديثه موضوع. ومن مرويات ما يروي نصر بن القاسم عن عبد الرحيم بن داود عن صالح بن صهيب عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة فيهن البركة: البيع إلى آجل، والمقارضة، وأخلاط البر بالشعير للبيت لا للبيع. نعم. وهذا حديث ضعيف لضعف نصر بن القاسم. يعني الآن معنا ثلاثة أبو جزء: نضر بن طريف، وقيل على أن اسمه نصر بن طريف، وكذلك نصر بن القاسم، وكلاهما فيهما ضعف، وإن كان فربما هما رجلا واحد، نصر بن طريف ونضر بن طريف، وإنما اختلف في الشكل في الاسم، أو حصل التصحيف. والآخر هو نصر بن القاسم، وكلاهما ضعيف. وأما الذي تركه ابن المبارك نضر بن طريف. وكذلك ممن تركهم ابن المبارك الحكم، كما قال ابن رجب: هو الحكم بن عبد الله بن سعيد الأيلي. ومن مروياته ما يرويه أنه سمع محمد بن عبد الله التميمي يحدث عن أبيه عن أبي بكر الصديق أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ستغربلون حتى تصيروا في حثالة في قوم قد مرجت عهودهم وخربت أماناتهم. قد مرجت عهودهم وخربت أماناتهم. قال: فكيف بنا؟ قال: تعرفون ما تعرفون وتنكرون ما تنكرون. نعم. كذلك هذا الحكم هو من تركهم، حكم بن عبد الله من تركهم من المبارك. وكذلك ممن تركهم من المبارك حبيب، ما يسمى حبيب بن حجر أو حبيب بن حجر. قيل أنه هو ذكر الترمذي على أنه حبيب، فقيل على أنه حبيب بن حجر أو ما يسمى حبيب بن حجر. ومن مرويات ما يروي عن ثابت عن أنس قال: خرجت عند النبي صلى الله عليه وسلم متوجها إلى أهلي، فمررت بغلمان يلعبون فأعجبني لعبهم، فقمت على الغلمان، فانتهى إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا قائم على الغلمان، فسلم على الغلمان ثم أرسلني رسول الله صلى الله عليه وسلم في حاجة له، فرجعت فخرجت إلى أهلي بعد الساعة التي كنت أرجع إليهم فيها. فقالت أمي: ما حبسك اليوم يا بني؟ فقلت: أرسلني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة له. فقالت: أي حاجة يا بني؟ فقلت: يا أما إنها سر. فقالت: يا بني احفظ على رسول الله صلى الله عليه وسلم سره. فقال ثابت: فقلت: يا أبا حمزة أتحفظ تلك الحاجة اليوم أو تذكرها؟ قال: أي والله ولا وأني لا أذكرها، ولو كنت محدثا بأحد من الناس لحدثتك بها يا ثابت. نعم. وقيل على أنه حبيب بن حبيب، ذكر على أنه حبيب بن حجر الذي تركه ابن المبارك، وقيل حبيب بن حبيب أخو حمزة بن حبيب، فهو حدث بأحاديث لا يرويها غيره عن الثقات. ومن مروياته ما يروي عن أبي إسحاق عن العيزار بن حريث عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أقام الصلاة وآتى الزكاة وحج البيت وصام رمضان وقرأ الضيف دخل الجنة. قال أبو زرعة: هذا حديث منكر، إنما هو عن ابن عباس موقوفا. وكذلك أما بكر بن خنيس الذي قرأ ابن المبارك بعض أحاديثه ثم تركه،
بكر بن خنيس هو الكوفي العابد نزيل بغداد. قال ابن عباس الدوري وأبو بكر بن أبي خيثمة عن يحيى ليس بشيء. وقال أبو حاتم سألت عن علي بن المديني عنه فقال للحديث رجال. ومن مروياته كذلك ومن مرويات ابن خنيس ما يروي عن ليث بن أبي سليم عن زيد بن أرطاء عن أبي أمامة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما أذن الله لعبد شيء أفضل من ركعتين يصليهما وإن البر لا يذر على رأس العبد ما دام في صلاته. وما تقرب العباد إلى الله بمثل ما خرج منه. قال أبو النضر يعني القرآن. وقال أبو عيسى هذا الحديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وبكر بن خنيس قد تكلم فيه وابن المبارك تركه في آخر أمره. وقد روي هذا الحديث عن زيد بن أرطى عن جبير بن نفير عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل. نعم. فقال الإمام ابن رجب رحمه الله تعالى قال الإمام أحمد حدثنا حسن بن عيسى قال ترك ابن المبارك الحسن بن دينار وعمرو بن ثابت وأيوب بن خوط ومحمد بن سالم وعبيدة والسري بن إسماعيل يعني أنه ترك الحديث عنهم. وذكر حرب الكرماني في كتابه قال بلغني أن ابن المبارك ترك حديث عباد بن كثير والحسن بن دينار والحسن بن عمارة وروح بن مسافر وابن سمعان وعمرو بن ثابت. وقال ابن المبارك ما يسوى حديث عباد بن كثير عندي كفا من تراب. وهؤلاء الذين سماهم الترمذي في روايتي مشهورون بالضعف. وإبراهيم ومحمد بن الأسلمي هو ابن أبي يحيى المدني. وعثمان البري هو بصري ضعيف معتزلي له أحاديث منكرة. قال أحمد حديث منكر وكان رأيه رأي سوء. وأبو شيبة الواسطي هو إبراهيم بن عثمان جد بن أبي شيبة فأحفاده أبو بكر بن أبي شيبة وعثمان بن أبي شيبة آخر. أبو بكر بن أبي شيبة إمام، عثمان له فضل. أبو بكر بن أبي شيبة من الرجال الصحيح وله مصنف ابن أبي شيبة. ذلك بأن جده ضعيف الحديث ومعتزلي. سبحان الله، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. وعمرو بن ثابت هو ابن المقدام الكوفي. وأيوب بن سويد هو الرملي. وأما الحكم فالظاهر أنه عبد الله بن سعيد الأيلي. وقد حكى البخاري وابن حبان وغيرهما عن ابن المبارك أنه كان يحمل عليه. وحكى ابن أبي حاتم عن أبي أن ابن المبارك كان تركه وكذا ذكر ابن عدي في ترجمة الحكم الأيلي عن الحسين بن يوسف. أخبرنا أبو عيسى الترمذي أخبرنا أحمد بن عبدة أخبرنا وهب بن زمعة عن عبد الله بن المبارك أنه ترك حديث الحكم. وأما حبيب بن حجر فهو حبيب بن حجر بالتشديد تصغير حبيب كذا قاله يزيد وموسى بن إسماعيل وروي عنه وكناه يزيد أبا حجر وكناه موسى أبا يحيى وهو قيس بصري. وقال ابن المبارك هو حبيب أو حبيب شك في ضبطه. هو يروي عن ثابت البناني والأزرق بن قيس. وقد ذكرنا له حديثا في كتاب الأدب قد مر معنا في باب السلام على الصبيان. وروى عنه أيضا وكيع ويونس وروح بن المبارك وكناه روح أبا حجر أيضا. وذكر ابن حبان في ثقاته. فقال يحيى بن معين ليس بشيء. وقد ذكر ابن عدي أن ابن المبارك إنما ترك حبيب بن حبيب أخا حمزة الزيات فإنه ذكره في كتابه. قال حدثنا حسين بن يوسف البندار حدثنا أبو عيسى الترمذي حدثنا أحمد بن عبدة الآملي حدثنا وابن زمعة عن ابن المبارك أنه ترك حبيب ابن حبيب. وذكر عن ابن معين أنه قال لا أعرفه. وعن عثمان بن أبي شيبة أنه روى عنه وقال كان ثقة. وقد وثقه ابن معين في رواية أخرى عنه. ويعقوب بن أبي شيبة قال ليس ممن يعتمد على تثبيته.
على تثبته. وقال أبو زرعة واهي الحديث وقد تكلم ابن المبارك في غير هؤلاء، فذكر مسلم في مقدمة الكتاب عن إسحاق بن راهويه قال سمعت بعض أصحاب عبد الله قال عبد الله بن المبارك قال ابن المبارك نعم الرجل بقية لولا أنه كان يكني الأسامي ويسمي الكنى. وقال كان دهرا يحدثنا عن أبي سعيد الوحاطي فنظرنا فإذا هو عبد القدوس. قال مسلم وأخبرنا أحمد بن يوسف الأزدي سمعت عبد الرزاق يقول ما رأيت ابن المبارك يفصح يقول كذاب إلا لعبد القدوس فإني سمعت يقول له كذاب. قال وحدثني محمد بن عبد الله بن كهزاد قال سمعت أبا إسحاق الطالقاني يقول سمعت ابن المبارك يقول لو خيرت بين أدخل الجنة وبين أن ألقى عبد الله بن محرر لاخترت أن ألقاه ثم أدخل الجنة، فلما رأيته كانت بعرة أحب إلي منه. يعني ضعيف الحديث، وتركه بعد أن كان يريد أن يجلس معه ويأخذ عنه. قال وسمعت الحسن بن عيسى يقول قال ابن المبارك إذا قدمت على جرير فاكتب علمه كله إلا حديث ثلاثة، لا تكتب حديث عبيدة بن معتب والسر بن إسماعيل ومحمد بن سالم. قال وحدثني محمد بن عبد الله بن كهزاد أخبرني علي بن حسين بن واقد قال عبد الله بن مبارك قلت لسفيان الثوري إن عباد بن كثير من تعرف حاله فإذا حدث جاء بأمر عظيم فترى أن أقول للناس لا تأخذوا عنه. قال سفيان بلى. قال عبد الله فكنت إذا كنت في مجلس ذكر فيه عباد أثنيت عليه في ديني وأقول لا تأخذوا عنه. نعم. فمسألة الأخذ عن الرجال كان العلماء لا يأخذون إلا عن ثقة، لا يأخذون إلا عن ثقة في الرواية، حتى وإن تبين أن الرجل صالح، حتى وإن تبين فيه الصلاح، حتى وإن تبين فيه الاستقامة، حتى وإن تبين أن الرجل من أهل أولو بقية. لكن مع ذلك إذا عرف على أن الرجل يهم أو يضعف في الحديث أو يخلط يبين حاله كان من كان. هذا عبد الله بن المبارك قد ترك الرواية عن كثر أناس كان يأخذ عنهم فترك عنهم الرواية لما رأى فيهم الضعف، لأنه لا يحل لإنسان أن يأخذ الحديث عن رجل كذاب أو وضاع أو عن ضعيف أو يهم أو يخلط في الأحاديث. فكان قبل التدوين العلماء كانوا حريصون كل الحرص على أنهم يأخذوا من أهل الثقات والأثبات، يأخذوا حديث النبي صلى الله عليه وسلم ويتكلموا في الرجال، يتكلموا بالضعف أن هذا فلان ضعيف، فلان متروك، وفلان كذا وفلان كذا وفلان كذا. هكذا كان أهل الحديث من قبل ينتقون الرجال. وليس هذا من الغيبة، ليس من الغيبة بمكان. لو لم يبين حال هؤلاء الوضاعين أو الكذابين أو الذين فيهم الوهم أو الذين اختلط عليهم الأحاديث أو الذين حصل فيهم الغفلة أو الذين نسوا بعدما أن كبروا، لما عرف صحيح حديث من ضعيفه. فلذلك كان أهل العلم حريصين كل الحرص على معرفة الرجال ومعرفة الأسانيد ومعرفة القوائم. نعم. فأسأل من الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وأن يرشدنا لما فيه الخير والصلاح والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وجزاكم الله خير.